Salam everyone. We're out here in the middle of the Siwa desert. It's 2 o'clock. It's 40 degrees Celsius. And these guys are gonna bury me in the sand. Woo! Now we're in the sand, it's so hot. Yep, that's me. Buried in the sand at 45-degree temperatures, looking just like a baked potato. Before we continue, make sure you like and subscribe to the channel. Oh, it's burning my toes and fingertips. Oh, burning. Wow, gotta stay in here for 15 minutes. Siwa sandbathing is a medical treatment that is done during the months of May until September, the hottest months of the year. The treatment lasts for 3 days, but depending on the ailment, one can do this treatment for up to 9 days. So, what happens during this 3-day treatment? Well, I've done it once before, and this is my second time. Honestly, I felt reborn after trying this experience, and I couldn't wait to do it again. Let's continue and see what this Siwa sandbathing experience is like. Siwa is known for its medical tourism, and most famous of treatments here in Siwa that one can do is to bury himself in the sand. And they say that burying yourself in the sand here in the hot heat of the summer at 40 degrees or even higher is good for rheumatism. Here we are, we have one guy already buried in the sand. He's gonna stay there for 15 minutes and then jump straight into the tent for 2 hours or 3 hours, as long as he can stay in that tent. What's up? Come check out the tent. This is where I'll be staying right after they take me out of the sand. This is the most difficult stage. Inside this tent is where the treatment continues. بس أنا محمد أنا بشوف بس. As you can see, this is my happy face after coming out of the tent. بس أنا محمد أنا بشوف بس ناس كبار في السن بيعملوا حمام الرمل. طبعا. وصغيرين. وصغيرين ما بيعملوش. صغيرين بيعملوا. اللي عنده رطوبة انت امبارح عندنا شباب انت ما شفتهمش ابراهيم؟ أيوه. شكرا محمد. اي خدمة. الله يخليك. الدنيا حر. لا زي الفل. الدنيا حر والله. لا كويس. انت فتحت الشباك ولا؟ هو كان مفتوح. ما شو نسيب يعني ايه الفكرة؟ لازم اشرب الليمون والشوربة. الليمون والشوربة. اشرب الشوربة الاول. الشوربة بعدين الليمون، لان دلوقتي حضرتك بتبقى فقدت موالح ياما في الحفرة وفي الخيمة. ايوه. الموالح والسعرات الحرارية بتفقدهم اثناء الافرازات العرق. تمام. يعني بتطلع زي ما انت شايف، انت بدل شفت الحق بنقط ميه ازاي؟ يعني ممكن ميه كثير. نطلع ممكن عرق كميه لتر ونص وزياده. ايوه. ميه ده في العربيه بس. صح. وفي الخيمه وفي كذلك، ولسه دلوقتي برضك في الاوضه مجرد انه كمر نفسه تلاقيه برضك ايه العمليه شغاله معها عرق على طول. فلذلك كده بنعوضوها. لو انسان ضعيف شويه عنده انيميا ولا حاجه يحس بدوخه. فبنعوضوها بالشوربه وليمون. شوربه وليمون. بس لازم اشرب الشوربه الاول. احسن يعني كشاب مثلا واحد شاب كحالاتك يعني ممكن بيورد علينا ساعات كذا حالات يقول لك ما بحبش مثلا الشرب ما بيشربهاش. يشرب مثلا بيكتفي بالليمون. ايوه. وبتمشي يعني. انما الافضل يعني الواحد يشرب الشوربه بس. ان شاء الله. شكرا محمد. All right, so we're done. Third and last day in the books. Now we can rest.
عندنا سيد هارون صاحب المكان هنا. اهلا السلام وسهلا عليكم. بك. عليكم مرحبا. السلام ورحمه الله وبركاته. ايه التاريخ بتاع حمام الرمل؟ يعني نقوله من 120 سنه ايوه. بدات الحكايه. بيقولوا جدودنا كان في واحد ايطالي عنده بنت عندها شلل لف بيها العالم. جاء في الكثبان الرمليه في الدكرور عندنا، بيقول لك وضعها في الرمله، ربنا اكرمها، ومن بعدها بدات سيوه، او العالم كله يعرف ان ايه رمله سيوه فيها شعيعات، والشمس غير الشمس، والطقس غير الطقس، والمناخ غير المناخ. ايوه. فبدأت الحكاية والأطباء والعلماء اكتشفوا أن الرملة دي بتفيد روماتيزم، روماتايد، التهابات مفاصل، ضعف جنسي، بيقوي جهاز المناعة. فبقت زي ما بتقول بالنسبة للسويين عادة. ايوه. بس زمان كان في الطقوس غير الطقوس. زمان حمام الرملة بيبقى الأكل توم، يعني في الأكل دايما تحط توم والبصل وزيت الزيتون والحلبة الاكل الطبيعي اللي موجوده في سيوه. الطبيعي. ياكل من الطبيعه يحس. مظبوط مظبوط مظبوط. والليمون أهم حاجة، الليمون اللي بنزهير ده هو ورانا الليمون اهي تقريبا. هنا. الليمون مفيد، واخد بالك. فاي حد ممكن يعمل حمام الرمل حتى لو مش بيشتكي من حاجه. هي بتنشط الدورة الدموية وبتنشط القلب وبتفتح بيطلع الشرايين. ايه وساخه من الجسم. طبعا زي عملية فلترة، تنظيف، لأن وظيفة الرمل بتدي شعاع للجسم، بتفتح مسام الجسم. لما بتخش الخيمة هي اللي بتعصر جسم الإنسان. ايوه. احنا بننصح اللي بيعمل حمام رملة في أثناء العلاج يبعد عن التكييف والمروحة والحاجة الساعة، بيبعد عن التيار الهوائي، لأن المسام بيبقى محلول. البطيخ لأن فيه نسبة رطوبة عالية، في أثناء العلاج برضه بنمنع البطيخ يعني. طب بعد الجلسة مثلا عملت 3 أيام، ازاي احافظ على النتائج او احافظ على هو اللي انا عملته؟ المفروض بعد ما خلصت، إذا كان كنت في سيوة لأن درجة الحرارة ونسبة الرطوبة ما فيش، يعني أول يوم تستريح بالليل، أو تاني يوم تستحمى بمية فترة أو سخنة، وتقل لبس، وتبعد عن التكييف والمروحة والحاجة الساعة. بس كده بس. حلو. متشكرين يا عم هارون. شكر الله، وإحنا الأسعد، واشوفك ان شاء الله. وإن شاء الله دايما بالتوفيق. يا رب يا رب. ومشكرين يا أستاذ إبراهيم على تسلم. اشوفك ان شاء الله. اللقاء الحلو ده. ان شاء الله المرة الجاية. يلا ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو وتيجوا عند سيد هارون، سيد هارون تعملوا حمام الرمل. وكل سنة وأنتم طيبين. وانت طيب. وأنت طيب. I want to thank Amazing Siwa for hooking up my stay. Amazing Siwa will hook up your travel plans and organize an amazing trip for you here in Siwa. They hooked me up with a great time, especially with the Hammam al-Ram, the sand bath. So check them out on Instagram. I'll leave their contact below. Thank you, Amazing Siwa from Shally Fortress. Here we are at the top of the Shally Fortress. Thank you guys for another great episode of the Culture Caravan. Thanks for tuning in. Like, share, comment. We'll see you in the next one.